طيب جميل اوي. تعالى هو بقى شوية اللايرز اللي عندنا دول. تمام. ايه ده؟ ايه البص ده؟ نعم ماشي. ايه البص ده؟ ما علينا. خلينا نظبط شوية اللايرز الداشت، مع اننا كنت مروقين يعني الدنيا، بس برضه نظبطها احسن. تعال نراجع بسرعة، نخفي بس ده افكت بتاع الليجز سكايز اللي هي مغطية على رجله، وده برضه افكت بتاع الليجز سكايز اللي تحت، وده الوينج مان، الجروب بتاع الوينج مان ده مظبط، والافكت ده الاكسبوجر. بس هو ده اللي عامل المشكلة. تعال نشيل الاكسبوجر ده، مش عاجبني. ده انا برضه اتجننت، حاسس ان في حاجة غلط في الالوان. سيبك من الاكسبوجر ده، هشيلته. هيوز كويس، انت لازم تراجع برضه على نفسك. الهيو ساتيوشن ده المسؤول عن السكاي اب اللي فوق، والهيو ساتيوشن ده المسؤول عن السكاي داون. طبعا السكاي داون لما بخفيها متبانش اوي، لان متنساش ان في ايه سكاي ليجز فوق. جميل اوي. تعالى كده كل اللي تحت الوينج مان دوت نعمل لهم جروب. انا كل اللي عملته دوست اول واحدة، ودوس شيفت اخر واحدة، ادوس كليك يمين وادوس جروب، او ادوس كنترول جي على طول واسمي دي بي جي يعني باك جراوند، ودي اسميها كليك يمين convert to group، هسميها legs skies شكل. جميل كده، احنا لحد ما روقنا التايملاين بتاعنا. طيب ممكن قبل ما نخش على الجيت ندي بقى كده افكت او فلتر لكل البتاع دي. ممكن نختار طيب بصوا، هو الكولر لوك اب ده بيبقى في الاخر احسن، ان احنا هنعمل في الاخر كولر لوك اب، فبلاش الكولر لوك اب ده بيبقى نهائي، بيحاول يظبط الدنيا كلها مع بعض، فهو بيجيب لك لوتس او افكتس جاهزه يحاول يحطها لك. انا كنت سوفت وارمنج ده لذيذه، و في حاجات لذيذة كتير، بس سيبها دلوقتي نبقى في الآخر نحطها نظبط بيها الدنيا. أنا عايز حاجة أخف شوية، color balance مثلا، لأ vibrance ممكن تظبط لنا الدنيا اللي هي وضوح الألوان. كده بهتها أو بهتناها كده بدرس بعدين كده وانتنت مش عارف كده لذيذ، اللي هو ولا بهتة قوي ولا ضيعة. طيب الفايبرنس دي شغالة على كل تحت، وده اللي احنا عايزينه. نظبط الجيت بقى شوية. عايزين الجيت نطلع كده زي منها إضاءة أو زي حاجة طالعة كده من هنا. ممكن نعمل لاير جديدة ونجيب البرش تول برضو، ونبدأ نجيب مثلا لون فاتح شوية، سوري خلي اللاير تحت الجيت وتبدأ تلون بالمنظر ده. أكيد أنت توقعت دلوقتي إيه اللي هيحصل. أقولك تعالى نعمل حاجة أحسن، تعالى نرجع ورا أوي ونكبر أوي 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 البرش، وندوس كليك يمين ونخلي الهاردنس زيرو، ونبدأ ندوس كليكات كده، واخد بالك، بعيدة خفيفة. ممكن مثلا نعمل بقى ايه بلند مود، نعمل بلند وحش، نختار اوفرلي لايتن اوفرلي لذيذة. تعالى عشان لو عايزين نصغر بس شوية، هدوس كنترول ده. عايزين نقلل شوية اللون اللي في النص، فممكن نعمل كليبين موس وندوس اكس او نغير من هنا نخليه اسود ونكبر، ونبدأ نمسح كده شوية من على الجناح. خلاص كده مش ناقص، خلي كأن اللون طالع
الباب نفسه. طيب انا عايز بقى ابدا اعدل على الباب ده ان هو يبقى فيه لون ازرق كده. ممكن ان احنا نعمل نيو لاير ونبدا برضه بالبرش تول نجيب لون ازرق ونبدا ندهن عليه المنظر ده ونعمل له بلند في الاخر وباستي وكده. وممكن ان احنا نلعب بالكالرينج بتاعتنا الاربعه دولت. اول حاجه نديله هيو ساتوريشن مثلا. طبعا الهيو ساتوريشن بيأثر على كله. احنا كل اللي نعمله ان لازم نعمل كليبنج اصلا. تبدأ دايس الت وننزل شوية الماوس على اللير تحت عشان يأثر بس عليها تحت، وتدوس تاني هنا مرتين عشان تظهر الشديد. أبدأ أحاول أوصل للون الأزرق أهو تقريبا هنا، ونبدأ إن احنا نعدل عليه كمان. ممكن على فكرة نعدل عليه هنا برضه، مش لازم نحط فيه تاني. ممكن ندي مجمع كده نفتح كده ساتوريشن. ممكن ندي كده قربنا أوي للون الأبيض كده، قربنا أكتر كمان. لذيذ أوي على كده. طيب أنا شايف إلى حد ما الكولرينج بتاع البتاع إلى حد ما كويس. أنا حاسس إن هو كويس. ممكن مثلا نيو لاير برش تول نجيب اللون الأسود وندهن كده أسود هنا. شوف اللي هيحصل. أنا طبعا بهبد يعني، أنا بحاول ونخليها طبعا ملتبلاي ولا حاجة. مقدرش ولا أي حاجة. ممكن ندهن كده هنا كده أزرق. ندهن لاية كده حلوة عشان متطورش. ممكن كمان نلعب opacity شوية، نقلل opacity بس لذيذ كده. لو عايز بقى تخف أي لون ممكن تمشي على اللون الأسود ده تخفه على طول. ممكن مثلا نخف هنا كده. ممكن ندون هنا كمان. أنا كل اللي بعمله بالبراش تول لون أسود بلون ومدي overlay blend ومدي opacity وفي layer جديدة وقاعد ألون عشان أدي kind of shadows يعني. طيب جميل أوي. نادي الشاdows دلوقتي. طيب نبدأ نعمل color look up على السين كله. نقفل ونكمل في الفيديو اللي بعده color نرجع السين كله وناخد الطرف.